مرحبا. أهلين. صار لك كم يوم ما عم بتبين وما عم شوفك. عم في بكير واطلع. طبعا عندكم شغل كتير. ايه ما رح اطلق مشان ما تاخدي برد. لا تهرب دغري. ليش عم بتخاف ننفرد مع بعضنا؟ لا جني. أكيد ارتحت بعد ما سقطت الدعوة. وانتي؟ وانتي ما ارتحتي؟ أنا ما عندي شيء أخسره، قلت لك هذا الشيء أكثر من مرة، ولا نسيت؟ سمر لا تكذبي علي، ماشي؟ المشكلة أنا بعرفك وانتي كمان بتعرفي شو خسرتي. أنا ما خسرت إلا أنت. سمر. صباح الخير. صباح النور. صباح النور. شو راكدة ماراثون؟ شوفي حالتك. شوب كتير برا. كنت رح أبعت وراكي فريق بحث. الغابة بتاخد العقل. شكرا. قال بدهم يجوا مشان الفيلم، خليني بدل ثيابي. ايه ايه، لازم الكل يكونوا جاهزين. ماشي، أنا رح روح جهز حالي فورا. اها، شو انت مو هلا رحت؟ ركبتي لمعت، تعبت كثير. منيح، يلا معناتها جهز حالك للتصوير. صباح الخير. صباح النور. شو انت كمان كنت بالغابة؟ وانت كمان كنت بالغابة، شلون ما شفتك؟ ما بعرف. Thank you.